المتتبعين والمتتبعات، عملت واحد الدورة في اليوتيوب وتفرجت مزيان هذا الانسان هذا اللي هو نسيب ديال لاله دريسيه، واللي باغي يعمل المشاكل مع دريس ومع با الحجوي ومع مي دريسيه. بغيت نعطيلو غير واحد ال message، وغادي نهضر على السعديه وتيتيش وياسين واكرام الشمالية اللي حرقت القلب لشي بعضين الصراحة الله. وكنتمناو الشفاء العاجل ان شاء الله. ديك التحاليلات اللي غادي دير السعديه شانيل يخرجوا لها زوينين ان شاء الله يا ربي يا الحبيب. وغادي نكملوا على الموضوع ديالنا، وغادي نهضروا حتى شي حاجة على مولات الشلاغم. ترد بالها في ال live، ما تبقاش حاشله يدها في ال live بزاف، الا فيها القمول تمشي للحمام وتطيحهم وتسرم الشعر ديالها، عاد تجي تنتقد الشريفات العفيفات ديال العريسات دمو حليمة. هنا نقول لكم السلام عليكم، تحياتي لكم جميعا داخل الوطن خارج ارض الوطن، شكرا لكم بدون استثناء. ديرونا لايكات الخوت في هذا الفيديو هذا، وشكرا بزاف على قناة ولد امي حليمة اللي كيبارطاجيني فوقاش ما حطيت الفيديو، كنقول له شكرا شكرا بزاف. وحنايا معاكم الى الابد، كاره من كره وحب من حب وكره من كره. المهم انا جيت لا من مهم حنا الموضوع ديالنا على مي دريسيه. مي دريسيه اخوتي حطه هاد النسيب ديالها، حطه في الموقف محرج بزاف، فهمت؟ حطه في موقف محرج بزاف. ورغم هاد الشيء كامل خارج كيتوانطر في الفيديوس وكيهدد. وكتشوفت وحده في طنجه ملي شافت اكرام الشمالية مع قناة محبوبه، خرجت هي دارت ال live ما كانتش من عكازين. علاش اخوتي؟ سمعوني نقول لك واحد الحاجة، انت نسيب دموي دريسيه راه كنحترموك كذلك وما كرهناش القناة ديالك تطلع، ولا عمل في بالك راه غدير العيب. انا ملي شفت في اليوتيوب وشفت في القنوات، يعني ولادك صوروهم لك اي قناة، يعني كيصوروا في القناة ديالك وصوروهم القنوات، يعني ماشي غير في واحد القناة اللي بانوا مع الحسن. ورغم الحسن كيتبعوه كيسعاو له الفلوس وكيدور معاهم كما وصلنا كما عارفين. ولكن انت الا بغيتي تشري الفتنة على الحسن فقط اللي ما يبين لي شي ولادي، راعي شوية الخير راه هما اللي فتحوا لك القناة، راعي شوية الخير راه هما اللي فتحوا لك القناة. ودير بالوجه ديال امي دريسيه. امي دريسيه هي با الحجوي، وبا الحجوي هو ابا قدور، ابا قدور هو با الحجوي، وبا الحجوي هي امي دريسيه. نتوما كتشوفوا كبغيتي تشعل العوافي اللي باين عيال ديال خوتا من الحسن وام حسين وياسين وزيد وزيد، راه ما غاديش توصل داكشي اللي بغيتي، حيت هما اصلا العيال ديال با الحجوي وام حليمة كيبغيو لاله دريسيه بزاف بزاف، كيبغيوها، يعني ماشي ان غير عمتهم في المرتبة ديال الام، راه ما كاينش الا ما كانتش ام دريسيه راه ما كاين والو. والحمد لله راه كنشوفوا كلشي في الفيديوس، راه الارشيف لا يرحم. ولكن الا كانوا هما لحموك اليوم تخرج الكرابش ديالك راه ما عندكش الحق، فهمت؟ انا ملي بحثت وشفت وتفرجت مزيان وعمقت في الموضوع، جبرت اخوتي ديك العواول ما يكون خدا. دابا حنا دائما عندنا العواول الخط الاحمر، ولكن هاد العيال يكون خدا ما كيبانوش في اليوتيوب، راه عنده الحق اخوتي يهدر. ولكن هو باغي يعمل مشاكل مع الحسن، ما تبينلاش ولادي. واش الحسن اخوتي بين له هاد الوليدات عنفهم؟ واش بينهم بالعنف؟ بينهم بالمحبة، ما على بالوش. ولكن انت علاش غتعمل العصيده في الرويضه وتنوض تقرب لهاد العائلة هادي؟ وقفوا مع عمتهم بالخبز بالدجاج بالطونوبيل، مشي واجي هادي الهدية هادي ما عاد شنو هادي ما شن، عملوا الهمه والشان. لملا هو علاو بعمتهم اللي هي لاله دريسيه، تجي نتينا غادي تخرب لهم هادشي هدايا. انا رديت لاحظت بزاف د الملاحظات اللي من فوقاش ما وقعت شي مناسبة في قناة محبوبه كينوضوا شي حشرات حشاكم ويريبوا السوق. علاش فيكم الحسد؟ علاش؟ واللي عاطي القناة محبوبه يعطيكم انتم. طلبوا الله تعطيكم. مالكم على هاد الحسد؟ مالكم على شعلة العوافي؟ راه كتلصق شي حاجة اللي ما تقدرش ما عندهاش اليدين. انا كنقولها لك، راه تطلع وتهبط في نفس الوقت، يخليوك بوحدك. راك ولادك وخوض صورهم لك في القلب المحل وما كيبغي ما كيبانوش في اليوتيوب. حنا كاملين غنقولوا الحسن ما عندكش الحق تبين هاد الوليدات، حيت هو ما باغيش مع على ولادو من حقه. ولا انت صوروهم القنوات ولادك وكيبانوا معاك في اليوتيوب، وتجي اليوم تقول الحسن ما تصوروهمش، راه هادشي ما كاينش. غادي نمشيو. تحياتي لاله دريسيه. بالنسبة للحسن وحسن وياسين والعريسات عندهم مي حليمة مع با الحجوي مرتبه وحده، ما عندك فين غتدخل. خلي النسوبيه ديالك مزيانه مع لاله دريسيه. هذا هو اللي غادي نقول لك انايا. غادي نخليهم هنايا. غادي نمشي لواحد الموضوع اللي هي فيها السعديه شانيل. شفناهم اليوم مشاو للطبيب هي وتيتيش. كنقول لهم الله يعطيكم شي صوره مكموله ان شاء الله يا ربي، والله يعطيكم شي وقفه سهلة. وكنقول اش كيقولوا لا سعديه شانيل، الله يوقف معاك، ما تردش بالك مع سرحت القرية، مع واحد الانسان اللي كتقول لك انا حباليت وكنقز من السطح للسطح، ما دايراش حالكم، حيت هي بعيدة عليها الانوثة. ما كتعرفش الناس لما هو كيتوحموا ولا الناس كيولدوا ولا الناس كيقولوا بشوية، حيت هي بحالها بحال شي واحد اللي كي شنقول لكم الكاراتيه، بحال الوجه، شنقول لكم عندها الوجه ديالها بحال وجه القذافي الله يرحمه مسكين. يعني نتوما كتشوفوها هالما راسها في وجهها مع السف شي اتجاه اخر، ما المحلة ما الزين ما المجي بكري، بدات كتقسم بالله حتى عواجله فما واش رديتو لها البال. وملي كتجي تهضر وكتخلي بازوقه موراها وكتسبق هي ن live هي الوجه د البانطيه، وحشات يدها اذا بقات كتحك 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 بديك الزرامه اللي عندها في راسها الله يستر، مع ديك القمول اللي عندها في راسها حتى عمل لها هيدا بازوق. ملي فيك القمول شوف راه كاين ديك الدواء اللي كيعملوه ننمل، كاين الحمد لله راه ما حتى شي حاجة ما بقات كتخبع، راه كلشي عنده الدواء، فهمتوا؟ كاين واحد المشطه في اليوتيوب خرجت في الفيسبوك كتسرم كلشي، عمل عليها commande. انت اش دخلك انت في شي commande؟ تعرفش انت شي commande؟ انت خصك تكوموندي على المحلات وتمشي تحرث في شي بلاصة وتخدمي خماس وتحفر لهم على الزيتون، اش قربك انت لهذا الشيء هذا؟ فهمتيني؟ يعني ما تقرينيش راسك بالعيالات اللي كينوضوا من الكامه زوينة فيها المالطرتي طباغ وبيجامه د النعاس وكيحسوا بالانوثه وكيحسوا بالزواج. ما راك انتين راهمه راسك وهامله راسك وسامحه في راسك وتابعه العريسه دمي حليمة، فهمتيني؟ تابعه العريسه دمي حليمة نفنفه نفنفه قسما قسما بالله قسما بالله المشاهدين صافي الرعية د القرية اللي ما عارفه فيها حتى حاجة، حياتك ما كتعرفش حتى les couches تولي به ولادك كاملين بهم تروتيهم بالميكا. شني غادي توري انتينا دابا؟ فين هاد الانوثة وفين هاد السيدة اللي غتكحل وفين هاد السيدة اللي غتنقش الحنة وفين هاد السيدة اللي غتبان فيها الانوثة؟ يعني فحالك فحال عزري الدوار تجلس قدام الكاميرا وتبقى تتعاطي في اليوتيوب، يكون خدك انت مرأة المغربية راه ما غادي تسبي شي فختك. هذا هو اليوتيوب اللي الفيديو ديال اللي غادي نعمل اليوم. والله يكمل بالخير الشريفات العفيفات المعزمات المكرمات اللي كيعليو بهم الرجال ويديهم الطبه ويتشوفوا شنو عندهم. وكنتمناو ان شاء الله يا رب العالمين يرزقهم بالوليدات وبالذريه الصالحة. والسلام عليكم والله يهدي البشر.